السلام عليكم سيداتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم بواحد الوصفه جديده وكتجي لذيذه بزاف، اللي هي كغاتان بالبطاطا بواحد الطريقه مختلفه وجديده، اللي غادي تكون ببطاطا محكوكه. غادي ندخلوها للفوغ طيب، عاد كنعمروها بهاد الحشوه اللي عندنا. الو غادي نقول لكم المقادير. انا عندي واحد 4 ديال البطاطات كبار، حكيتهم وعصرتهم مزيان. ضروري ما خصش يبقى فيهم داك الماء، سواء كتعصروه اللي عندها زيف حياتي. انا ما عنديش، درتو في الشبكه وعصرته مزيان حتى ما بقاش فيه الماء. عندي البيض غادي غادي نستعمل 4 ديال البيضات. غادي ندير في البطاطا ديالي وغادي نشوف الا قدوني 3 هي هذيك، لما قدونيش غادي نزيد. والحشوه كنحتاجو دجاج مقطع مربعات مع واحد الفصيص ديال الثوم، ملعقه كبيره قزبر معدنوس، واحد البصيله متوسطه. عندي هنا شويه فلفل احمر وكحل كما كتشوفوا، خضر كيف ما كتشوفوا. انا كنكونجليه دابا مع هذا الكونفينمون. اي حاجه خصكم تشريوها يعني في ساعه كتخسر لنا الخضره، يعني من الاحسن انكم تقطعوه وتكونجليوه في الكونجيلاتور. عندي واحد شويه ديال الزيتون خضر. وبالنسبه للعطريه عندي فلفله حمراء، عندي بزار، سكينجبير، ومعلقه صغيره خرقوم، ومعلقه صغيره ملح. وبالنسبه للسكينجبير والبزار انا درت نص معلقه. وعندي الفرماج محكوك البنات، هذا اختياري، كاين اللي ما كيعجبوش دونك يستغنى عليه. وكنزيدوا معاهم شويه ديال لاصوص بيشاميل او لا كريم فريش. خليكم معايا باش تشوفوا طريقه التحضير. دابا كنبداو بالبطاطا الاولى اللي كتكون محكوكه، كنديروها في المول ديالنا، كندخلوها للفران، عاد كنخرجوها وكنكونوا ديجا وجدنا الحشوه ديالنا باش نديروها الفوق. الوغ غادي نبداو بالبيض، لا يكون مغسول بيان سور. انا عندي غادي ندير دابا نبداو بجوج، عفوا نبداو نديرو 3، ومن بعد الا كان خصنا غادي نزيد. كنزيدوا له البنات، كنزيدوا له واحد الرشيشه ديال الملح وشويه ديال البزار، صافي. كنزيدوا شويه البزار، ودابا كنكبوا البطاطا ديالنا. الا قدونا 2 ديال البيضات مزيانه، الا ما قدوناش غادي نزيد. كما قلت لكم انا درت واحد 4 كبار تاع البطاطا. ضروري البيض يكون كتير باش تقبض راسها في الفران. نظن انني غادي نزيد وحده. انا هذا البيض عندي صغير ماشي كبير بزاف، غادي نزيد هادي. ما خصهاش البطاطا تكون ناشفه بزاف كما قلت لكم باش يشد راسو في الفران. وكنأكد لكم سيداتي البطاطا تكون معصوره مزيان، ما خصش يبقى فيها الماء. شوفوا كيفاش كتجي. دابا غادي ندوز نديرها في المول ديالي
انا ديجا سخنت الفران ديالي على 180 درجه. غادي نحضيها اون فوا تشد راسها واحد ميم با 20 دقيقه، كنشوفها تشد راسها وكنخرجها من الفران. ما كتخليوش البطاطا كاع كطيب زعما كتحرق، غير كتشد راسها كتخرجوها من الفران. كنجيب لو مول ديالي اللي غادي يدخل الفران، سواء كديروه دائري او بحال هذا اللي عندي، لكم الاختيار وداكشي اللي موجود عندكم بيان سور. انا كنجيب واحد الورق اللي كنديرو في الفرن، كنحطو هنا، عاد كنحط البطاطا ديالي باش الا بغيت نبلاها كتجي فريمون كتجي بحال لاكيش. كنعاود نخلط واحد شويه بزاف وكنكب البطاطا ديالي. دابا كنسرحها، نتمنى انكم تكونوا تشوفوا مزيان. كنحاول نسرح البطاطا ديالي وغادي نحاول ندير الجناب بحال هكا باش تجي بحال لاطاط. خصها تجي متساويه، ماشي هنا تكون بيضه وهنا رقيقه. حاولوا ديروها متساويه. شفتوا هذوك الجنيبات كيفاش كيطلعوا؟ على داكشي كندير هذا الورق باش من بعد كنقلع ديريكتومون الورق وهي كتكون شاده في راسها مزيان. ديجا كتجينا ساهله مع كيكون فيها البيض، كتجينا ساهله باش نشكلوها. شوفوا معايا انا درت جنيبات باش كتجينا طالعه. ودابا غادي ندخلها في الفوق ديالي. اون فوا كنشوفها شدات في راسها، عاد كنكبوا الحشوه ديالنا اللي غادي نوجدها معكم دابا. خليكم معايا البنات. سمحوا لي انا نسيت ما قلت لكمش انني كندير فوقها الفرomاج هكا، اولا كتخلطوها معاها منين كتكونوا تخلطوا مع البيض، اولا كديروه الفوق هكا واحد شي شويه. فوالا دابا غادي نطيبوا الحشوه ديالنا البنات. انا سخنت المقيله ديالي، درت فيها شويه ديال الزيت العاديه وشويه ديال الزيت البلديه. كنبدا بالبصيله، بسم الله، بصيله وفلفل، كنخليهم يشحروا مزيان ومن بعد كنزيدو الدجاج اللي بقالنا. ومين كتقرب كتطيب بواحد 5 دقائق كنزيدو عاود الزيتون الاخضر. ودابا من بعد ما البصيله ديالنا والفلفل دبالو كنزيدو الدجاج ديالنا مع الثومه ومعلقه خضر مخصوص. كنزيدو لافريه ديالنا، هوب
كنزيدو الزيتون الخضر. فوالا كنزيدو الزيتون كنخلطو جيدا، كنخليه يطيب مزيان، ضروري يطيب مزيان، ماشي كاع نحرقوه لانه ديجا غادي يولي الفران باش يذوب لينا داك الفرماج. هاني خرجت البطاطا ديالي من الفوغ، كتجي على هذا الشكل كما كتشوفوا، وهاد الجنيبات كيبقاو طالعين كيف ما درت لهم انا، شكلتهم بقاو بحال هكا. الحشوه ديالي حتى هي وجدات. انا على هاد الحشوه غادي نزيد واحد جوج بيضات صغار او بيضه كبيره. الوغ باش ناكد لكم البنات، انا في هاد البطاطا احتاجيت جوج بيضات كبار حيت انا عندي البيض صغير بزاف، الوغ درت 4. هنا كتحتاجوا جوج بيضات كبار الا كنتو درتو كيلو ديال البطاطا. وهنايا كنحتاجوا بيضه كبيره لهاد الحشوه. بعد ما كطيب كنزيدوا البيضه، كنخلطوا جيدا، كنكبوها في البطاطا ديالنا، وكنزيدوا شويه ديال الصوص بيشاميل والفرماج، ومن بعد كنديروها في الفور باش تكراتينا. خليكم معايا نوريكم طريقه التحضير. بعد ما كنحركها كنصبها فوق البطاطا ديالي، ومن بعد كنزيدو سوا لا كريم فريش سوا لا صوص بيشاميل. الاحسن تكون لا صوص بيشاميل. انا غادي ندير اليوم لا كريم فريش، كبوها هنا من بعد تقدروا تزيدوا شويه ديال الحليب مع البيض. الا ما كانش عندكم لا صوص بيشاميل ديروا شويه ديال البيض وتخلطوه مع الحليب، شويه بزار، ومن بعد كتكبوه ديريكتومون. كتجي بحال لا صوص بيشاميل ولا لا كريم فريش. الطريقه سهله، انا كنديرها من ما كيكونش متوفر عندي لا كريم فريش. كنحاول هاد الدجاج يجيني هكا متساوي. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه البنات، كتجي لذيذه بزاف. كتقدموها سواء في الغداء ولا العشاء، خفيفه. نزيد دابا شويه د لا كريم فريش. بالنسبه للناس سيدات اللي ما كيعجبوهمش لا كريم فريش اولا الفرماج، تقدروا تستغناو عليها. كما كتشوفوا انا درت هذه ديال 200 مليلتر. وغادي نزيدو دابا الفرماج ونديروها في الفران شويه غير تكغاتينا هاد لا كريم فريش مع الفرماج، وكنوليو نخرجوها باش نقدموها. كيف ما كتشوفوا ديجا البطاطا طايبه، الحشوه ديالنا طايبه، غادي غير تكغاتينا هذا وغادي نخرجوها. خليكم معايا. ديال الوجدات او الكراطان ديالي وجد، كيجي على هاد الشكل. خليت هذاك لو فرماج ولا كريم فريش يتكغاتينو مزيان في الفران، يجي مقرمش. وعلى حسب هذا الشكل اللي عطاتني، كيف ما قلت لكم انا داك الورق ديال الطبخ عاونني بزاف على حسب لو ديمولاج باش نحطها في الطبسي. يعني غير زيت داك الورق وحطيت في الطبسي من المول للطبسي ديريكتومون. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه، كتجي زوينه ولذيذه.
على حسب الحشوه البنات، نتوما لكم الاختيار. اي حاجه كانت متوفره عندكم تقدروا تديروا بها الحشوه، سواء الحوت سواء الدجاج سواء اللحم، كفته اللي بغيتو، اولا غير الطون يقدر ديروا الطون. ودابا غادي نقطع معكم واحد لو مورسو باش نشوفوا كيف جا من الداخل. خليكم معايا. كتسمعوا هذيك القرمشه ديال تقدروا تحضروها حتى في فطور رمضان، كتجي زوينه وصحيه. وها هي من الداخل كتجي هائله، كيفاش مزيان بحال هكا من الداخل. كيف ما كتشوفوا هذيك البطاطا كتجي بحال لاباط فاصون كيش. الوغ البطاطا لتحت والفوق الحشوه مع الفرماج. وانا ساليت اليوم الوصفه، وكنقول لكم الا عجبتكم لا فيديو ديالي ما تنساوش ديروا لايك، وكنقول لكم حتى المره الجايه ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.